بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بسيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Ashab-ı Bedr'in 93'ü muhacir, 270'i de ensardandı. Ensarın da 71'i Evs, 199'u ise Hazreç kabilesindendi. Bedir Savaşı'nda 14 şehit verildi. Şehitlerin 6'sı muhacirlerden, 2'si Evs ve 6'sı da Hazreç'ten olmak üzere 8'i de ensardan idi. Aşere-i Mübeşşere, henüz hayattayken cennetle müjdelenen 10 sahabi. Ebu Bekr Sıddık radıyallahu anh, Ömer İbni Hattab radıyallahu anh, Osman İbni Affan radıyallahu anh, Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh, Talha İbni Ubeydillah radıyallahu anh, Ez-Zübeyir İbnül Avvam radıyallahu anh, Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh, Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh, Said İbni Ebi Zeyd radıyallahu anh, Ebu Ubeyde İbnül Cerrah radıyallahu anh. وبساداتنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، طلحة بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه، الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنه، عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه، سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه، سعيد بن زيد رضي الله تعالى عنه، أبي عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه، الأخنس بن خبيب رضي الله تعالى عنه، الأرقم بن أبي الأرقم رضي الله تعالى عنه، أسعد بن يزيد رضي الله تعالى عنه، أنسة مولى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم المهاجري رضي الله تعالى عنه، أنس بن معاذ رضي الله تعالى عنه، أنيس بن قتادة رضي الله تعالى عنه، أوس بن ثابت رضي الله تعالى عنه، أوس بن خولي رضي الله تعالى عنه، إياس بن أوس رضي الله تعالى عنه، إياس بن بكير رضي الله تعالى عنه،
اللهم وأسألك بساداتنا بجير بن أبي بجير رضي الله تعالى عنه، بحاث بن ثعلبة رضي الله تعالى عنه، البراء بن معرور رضي الله تعالى عنه، بسبسة بن عمرو رضي الله تعالى عنه، بشر بن البراء رضي الله تعالى عنه، بشير بن سعد رضي الله تعالى عنه، بلال بن رباح رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا تميم مولى خراش رضي الله تعالى عنه، تميم مولى بني غنم بن السلم رضي الله تعالى عنه. Ashab-ı Bedir'in isimlerinin havası. Cafer İbni Hasan İbni Abdülkerim el-Berzenci rahimehullah'ın beyanına göre, Burhan el-Halebi rahimehullah'ın esiresinde şöyle zikredilmiştir. İmam-ı Devvani rahimehullah'ın hadis meşayihinden işittiğine göre, Bedir ehli anıldığı zaman yapılan dua müstecaptır. Bu böylece denenmiştir. Şeyh Abdüllatif rahimehullah'ın bu konudaki risalesinde bazı meşayihtan yaptığı nakle göre, Evliyaullah'tan pek çoğu Bedir ehlinin isimlerini okumaları bereketiyle veliliğe erişmişlerdir. Hastalardan birçoğu da şifa bulmaları için onların hürmetine Allahü Teala'ya dua ederek şifaya bulmuşlardır. تميم بن يعار رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا ثابت بن أقرم رضي الله تعالى عنه، ثابت بن ثعلبة رضي الله تعالى عنه، ثابت بن خالد رضي الله تعالى عنه، ثابت بن عمرو رضي الله تعالى عنه، ثابت بن هزال رضي الله تعالى عنه، ثعلبة بن حاطب رضي الله تعالى عنه، ثعلبة بن عمرو رضي الله تعالى عنه، ثعلبة بن عنمة رضي الله تعالى عنه، ثقف بن عمرو رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا جابر بن عبد الله بن رياب رضي الله تعالى عنه، جابر بن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه، جبار بن صخر رضي الله تعالى عنه، جبر بن عتيك رضي الله تعالى عنه، جبير بن إياس رضي الله تعالى عنه، اللهم
وأسألك بساداتنا حمزة بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه، الحارث بن أنس رضي الله تعالى عنه، الحارث بن أوس بن رافع رضي الله تعالى عنه، الحارث بن أوس بن معاذ رضي الله تعالى عنه، الحارث بن حاطب رضي الله تعالى عنه، الحارث بن خزمة رضي الله تعالى عنه، الحارث بن خزمة رضي الله تعالى عنه، الحارث بن صمة رضي الله تعالى عنه، الحارث بن عرفجة رضي الله تعالى عنه، الحارث بن قيس رضي الله تعالى عنه، الحارث بن النعمان بن أمية رضي الله تعالى عنه، حارثة بن سراقة الشهيد رضي الله تعالى عنه، حارثة بن النعمان رضي الله تعالى عنه، حاطب بن أبي بلتعة رضي الله تعالى عنه، حاطب بن عمرو رضي الله تعالى عنه، الحباب بن المنذر رضي الله تعالى عنه، حبيب بن الأسود رضي الله تعالى عنه، حرام بن ملحان رضي الله تعالى عنه، حريث بن زيد رضي الله تعالى عنه، الحصين بن الحارث رضي الله تعالى عنه، حمزة بن الحمير رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا خارجة بن زيد رضي الله تعالى عنه، خالد بن البكير رضي الله تعالى عنه، خالد بن قيس رضي الله تعالى عنه، خباب بن الأرت رضي الله تعالى عنه، خباب مولى عتبة رضي الله تعالى عنه، خبيب بن إساف رضي الله تعالى عنه، خداش بن قتادة رضي الله تعالى عنه، خراش بن الصمة رضي الله تعالى عنه، خريم بن فاتك رضي الله تعالى عنه،
خلاد بن رافع رضي الله تعالى عنه، خلاد بن سويد رضي الله تعالى عنه، خلاد بن عمرو رضي الله تعالى عنه، خلاد بن قيس رضي الله تعالى عنه، خليد بن قيس رضي الله تعالى عنه. Bedir ehlinin üstünlüğü. Rafi İbni Hadiç radıyallahu teala anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Bedir günü şöyle buyurmuştur. Eğer din ehlinden doğma bir çocuk 40 sene fıkıh içerisinde yaşasa da Allahü Teala'nın bütün ibadetleriyle amel etse ve bütün yasaklarından sakınsa ve ömrünün en rezil çağı olan ihtiyarlık zamanına döndürülünceye kadar ya da bildiklerinden sonra hiçbir şey bilmeyeceği hale çevrilinceye kadar böylece devam etse, sizin birinizin işte şu gecesine ulaşamaz. Bedir'e katılan meleklerin bile Bedir'den geri kalanlara karşı elbette büyük bir üstünlüğü vardır. خليفة بن عدي رضي الله تعالى عنه، خنيس بن حذافة رضي الله تعالى عنه، خوات بن جبير رضي الله تعالى عنه، خولي بن أبي خولي رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا ذكوان بن عبيد رضي الله تعالى عنه، ذي الشمالين بن عبد عمرو الشهيد رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا راشد بن المعلى رضي الله تعالى عنه، رافع بن الحارث رضي الله تعالى عنه، رافع بن عنجدة رضي الله تعالى عنه، رافع بن مالك رضي الله تعالى عنه، رافع بن المعلى الشهيد رضي الله تعالى عنه، رافع بن يزيد رضي الله تعالى عنه، ربعي بن رافع رضي الله تعالى عنه، الربيع بن إياس رضي الله تعالى عنه، ربيعة بن أكثم رضي الله تعالى عنه، رحيلة بن ثعلبة رضي الله تعالى عنه، رفاعة بن الحارث رضي الله تعالى عنه، رفاعة بن رافع رضي الله تعالى عنه، رفاعة بن عبد المنذر رضي الله تعالى عنه، رفاعة بن عمرو رضي الله تعالى عنه،
اللهم وأسألك بساداتنا زياد بن السكن رضي الله تعالى عنه، زياد بن عمرو رضي الله تعالى عنه، زياد بن لبيد رضي الله تعالى عنه، زيد بن أسلم رضي الله تعالى عنه، زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه، زيد بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، زيد بن المزين رضي الله تعالى عنه، زيد بن المعلى رضي الله تعالى عنه، زيد بن وديعة رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا سالم مولى أبي حذيفة رضي الله تعالى عنه، سالم بن عمير رضي الله تعالى عنه، السائب بن عثمان رضي الله تعالى عنه، سبرة بن فاتك رضي الله تعالى عنه، سراقة بن عمرو رضي الله تعالى عنه، سراقة بن كعب رضي الله تعالى عنه، سعد مولى حاطب رضي الله تعالى عنه، سعد بن خولة رضي الله تعالى عنه، سعد بن خيثمة الشهيد رضي الله تعالى عنه، سعد بن الربيع رضي الله تعالى عنه، سعد بن زيد رضي الله تعالى عنه. Bedir ehlinin sahabe-i kiramın en faziletlileri oluşu. Muaz İbni Rifa radıyallahu teala an, Bedir ehlinden olan babası Rifa İbni Rafi radıyallahu teala anh'ın şöyle anlattığını nakletmiştir. Bir kere Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme gelerek sizin içinizde bulunan Bedir ehlini nasıl kabul ediyorsunuz diye sorunca Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Müslümanların en üstünlerinden buyurdu ya da buna benzer bir söz söyledi. O zaman Cibril aleyhisselam biz de Bedir'e katılan melekleri böylece en üstünlerimizden kabul ediyoruz dedi. سعد بن سعد رضي الله تعالى عنه، سعد بن سهل رضي الله تعالى عنه، سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه، سعد بن عبيد رضي الله تعالى عنه، سعد بن عثمان رضي الله تعالى عنه، سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه،
سفيان بن نسر رضي الله تعالى عنه، سلمة بن أسلم رضي الله تعالى عنه، سلمة بن ثابت رضي الله تعالى عنه، سلمة بن سلامة رضي الله تعالى عنه، سليط بن قيس رضي الله تعالى عنه، سليم بن الحارث رضي الله تعالى عنه، سليم بن عمرو رضي الله تعالى عنه، سليم بن قيس رضي الله تعالى عنه، سليم بن ملحان رضي الله تعالى عنه، سماك بن سعد رضي الله تعالى عنه، سنان بن أبي سنان رضي الله تعالى عنه، سنان بن صيفي رضي الله تعالى عنه، سهل بن حنيف رضي الله تعالى عنه، سهل بن رافع رضي الله تعالى عنه، سهل بن عتيك رضي الله تعالى عنه، سهل بن قيس رضي الله تعالى عنه، سهيل بن وهب رضي الله تعالى عنه، سهيل بن رافع رضي الله تعالى عنه، سواد بن رزين رضي الله تعالى عنه، سواد بن غزية رضي الله تعالى عنه، سويبط بن حرملة رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا شجاع بن أبي وهب رضي الله تعالى عنه، شريك بن أنس رضي الله تعالى عنه، شماس بن عثمان رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا صبيح مولى أبي العاص رضي الله تعالى عنه، صفوان بن وهب الشهيد رضي الله تعالى عنه، صهيب بن سنان رضي الله تعالى عنه، صيفي بن سواد رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا الضحاك بن حارثة رضي الله تعالى عنه، الضحاك بن عبد عمرو رضي الله تعالى عنه،
ضمرة بن عمرو رضي الله تعالى عنه. اللهم وأسألك بساداتنا الطفيل بن الحارث رضي الله تعالى عنه، الطفيل بن مالك رضي الله تعالى عنه. Bedir Savaşı. Bedir Muharebesi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemle müşriklerin karşılaştığı ilk savaş olup hicretin 2. senesi Cuma günü Ramazan-ı Şerif'in 17'sinde vuku bulmuştur. الطفيل بن النعمان رضي الله تعالى عنه. طليب بن عمير رضي الله تعالى عنه. اللهم وأسألك بساداتنا عاصم بن ثابت رضي الله تعالى عنه، عاصم بن عدي رضي الله تعالى عنه، عاصم بن العكير رضي الله تعالى عنه، عاصم بن قيس رضي الله تعالى عنه، عاقل بن البكير الشهيد رضي الله تعالى عنه، عامر بن أمية رضي الله تعالى عنه، عامر بن البكير رضي الله تعالى عنه، عامر بن ربيعة رضي الله تعالى عنه، عامر بن سعد رضي الله تعالى عنه، عامر بن سلمة رضي الله تعالى عنه، عامر بن فهيرة رضي الله تعالى عنه، عامر بن مخلد رضي الله تعالى عنه، عامر بن يزيد بن السكن رضي الله تعالى عنهما، عائد بن ماعز رضي الله تعالى عنه، عباد بن بشر رضي الله تعالى عنه، عباد بن قيس رضي الله تعالى عنه، عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن ثعلبة رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن جبير رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن جحش رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن الجد رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن الحمير رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن الربيع رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه،
عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن سراقة رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن سلمة رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن سهل رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن سهيل رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن شريك رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن طارق رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن عامر رضي الله تعالى عنه. Bedir Muharebesi'ne katılanların cehenneme girmeyeceği, Cabir radıyallahu teala anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bedir'de yahut Hudeybiye'de bulunan bir kişi, cehenneme asla girmeyecektir. عبد الله بن عبد مناف رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن عرفطة رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن عمير رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن قيس بن خلدة بن خالد رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن قيس بن صخر رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن كعب رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن مخرمة رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن مضعون رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن النعمان رضي الله تعالى عنه، عبد ربه بن حق رضي الله تعالى عنه، عبد الرحمن بن جبر رضي الله تعالى عنه، عبدة بن الحسحاس رضي الله تعالى عنه، عبس بن عامر رضي الله تعالى عنه، عبيد بن أوس رضي الله تعالى عنه، عبيد بن التيهان رضي الله تعالى عنه، عبيد بن زيد رضي الله تعالى عنه، عبيد بن أبي عبيد رضي الله تعالى عنه، عبيدة بن الحارث الشهيد رضي الله تعالى عنه،
عتبان بن مالك رضي الله تعالى عنه، عتبة بن ربيعة رضي الله تعالى عنه، عتبة بن عبد الله رضي الله تعالى عنه، عتبة بن غزوان رضي الله تعالى عنه، عثمان بن مضعون رضي الله تعالى عنه، العجلان بن النعمان رضي الله تعالى عنه، عدي بن أبي الزغباء رضي الله تعالى عنه، عصمة بن الحسين رضي الله تعالى عنه، عصيمة الأشجعي رضي الله تعالى عنه، عطية بن نويرة رضي الله تعالى عنه، عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه، عقبة بن عثمان رضي الله تعالى عنه، عقبة بن وهب رضي الله تعالى عنه، عكاشة بن محصن رضي الله تعالى عنه، عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه، عمارة بن حزم رضي الله تعالى عنه، عمارة بن زياد رضي الله تعالى عنه، عمرو بن إياس رضي الله تعالى عنه، عمرو بن ثعلبة رضي الله تعالى عنه، عمرو بن الجموح رضي الله تعالى عنه، عمرو بن الحارث رضي الله تعالى عنه، عمرو بن الحارث رضي الله تعالى عنه، عمرو بن سراقة رضي الله تعالى عنه، عمرو بن أبي سرح رضي الله تعالى عنه، عمرو بن طلق رضي الله تعالى عنه. Meleklerin Bedir ehline yardımları. Bedir Harbi olduğu gün Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem müşriklere baktı. Onlar 1000 kişi, ashabı ise 363 kişiydiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kıbleye döndü. Sonra ellerini uzatarak Rabbine, Allah'ım bana vaat ettiğini yerine getir. Allah'ım bana vaat ettiğini ver. Allah'ım eğer ehli İslam'dan olan şu cemaati helak edersen, bundan sonra yeryüzünde sana ibadet olunmaz diye niyaz etmeye başladı. Ellerini uzatarak kıbleye karşı Rabbine o derece niyazda bulundu ki, nihayet omuzlarından cübbesi düştü. O sırada Ebu Bekir radıyallahu teala anh yanına gelerek cübbesini aldı ve omuzlarına koydu. Sonra arkasından ona sarılarak, Ya Nebiyallah, Rabbine yaptığın dilek yeter.
şüphesiz O sana vaat ettiğini yerine getirecektir dedi. Çok geçmeden Allahü Teala, hani Rabbinizden imdad istiyordunuz. O da ben size birbiri ardına gelecek 1000 melekle imdat göndereceğim diye cevap vermişti. Ayetini ve Allahü Teala ona meleklerle yardım etti. Amr ibn Qays radıyallahu teala anh Amr ibn Muad radıyallahu teala anh Umeyr ibn Haram radıyallahu teala anh عمير بن الحمام الشهيد رضي الله تعالى عنه عمير بن عامر رضي الله تعالى عنه عمير بن عوف رضي الله تعالى عنه عمير بن معبد رضي الله تعالى عنه عمير بن أبي وقاص الشهيد رضي الله تعالى عنه عوف بن الحارث الشهيد رضي الله تعالى عنه عويم بن ساعدة رضي الله تعالى عنه عياض بن زهير رضي الله تعالى عنه اللهم وأسألك بسيدنا غنام بن أوس رضي الله تعالى عنه اللهم وأسألك بساداتنا الفاكه بن بشر رضي الله تعالى عنه فروة بن عمرو رضي الله تعالى عنه اللهم وأسألك بساداتنا قتادة بن النعمان رضي الله تعالى عنه قدامة بن مضعون رضي الله تعالى عنه قدبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قيس بن عمرو رضي الله تعالى عنه قيس بن محصن رضي الله تعالى عنه قيس بن مخلد رضي الله تعالى عنه اللهم وأسألك بساداتنا كعب بن جماز رضي الله تعالى عنه كعب بن زيد رضي الله تعالى عنه اللهم وأسألك بسيدنا لبدة بن قيس رضي الله تعالى عنه اللهم وأسألك بساداتنا مالك بن أبي خولي رضي الله تعالى عنه مالك بن الدخشم رضي الله تعالى عنه مالك بن ربيعة رضي الله تعالى عنه
مالك بن رفاعة رضي الله تعالى عنه مالك بن عمرو رضي الله تعالى عنه مالك بن قدامة رضي الله تعالى عنه مالك بن مسعود رضي الله تعالى عنه. Ashab-ı Bedir'in isimlerinin havası. Cafer İbni Hasan İbni Abdülkerim el-Berzenci rahimehullah'ın beyanına göre Burhan el-Halebi rahimehullah'ın esiresinde şöyle zikredilmiştir. İmam-ı Devvani rahimehullah'ın hadis meşayihinden işittiğine göre Bedir ehli anıldığı zaman yapılan dua müstecaptır. Bu böylece denenmiştir. Şeyh Abdüllatif rahimehullah'ın bu konudaki risalesinde bazı meşayihtan yaptığı nakle göre Evliyaullah'tan pek çoğu Bedir ehlinin isimlerini okumaları bereketiyle veliliğe erişmişlerdir. Hastalardan birçoğu da şifa bulmaları için onların hürmetine Allahü Teala'ya dua ederek şifaya bulmuşlardır. مالك بن نميلة رضي الله تعالى عنه مبشر بن عبد المنذر الشهيد رضي الله تعالى عنه المجذر بن زياد رضي الله تعالى عنه محرر بن عامر رضي الله تعالى عنه محرز بن نضلة رضي الله تعالى عنه محمد بن مسلمة رضي الله تعالى عنه مدلاج بن عمرو رضي الله تعالى عنه مرثد بن أبي مرثد رضي الله تعالى عنه مصطح بن أثاثة رضي الله تعالى عنه مسعود بن أوس رضي الله تعالى عنه مسعود بن خلدة رضي الله تعالى عنه مسعود بن ربيعة رضي الله تعالى عنه مسعود بن زيد رضي الله تعالى عنه مسعود بن سعد رضي الله تعالى عنه مسعود بن عبد سعد رضي الله تعالى عنه مصعب بن عمير رضي الله تعالى عنه معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه معاذ بن الحارث رضي الله تعالى عنه معاذ بن الصمة رضي الله تعالى عنه معاذ بن عمرو رضي الله تعالى عنه معاذ بن ماعص رضي الله تعالى عنه معبد بن عباد رضي الله تعالى عنه
معبد بن قيس رضي الله تعالى عنه، معتب بن عبيد رضي الله تعالى عنه، معتب بن عوف رضي الله تعالى عنه، معتب بن قشير رضي الله تعالى عنه، معقل بن المنذر رضي الله تعالى عنه، معمر بن الحارث رضي الله تعالى عنه، معن بن يزيد رضي الله تعالى عنه، معوذ بن الحارث الشهيد رضي الله تعالى عنه، معوذ بن عمرو رضي الله تعالى عنه، المقداد بن الأسود رضي الله تعالى عنه، مليل بن وبرة رضي الله تعالى عنه، المنذر بن عمرو رضي الله تعالى عنه، المنذر بن قدامة رضي الله تعالى عنه. Bedir ehlinin üstünlüğü. Rafi İbni Hadiç radıyallahu teala anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Bedir günü şöyle buyurmuştur. Eğer din ehlinden doğma bir çocuk 40 sene fıkıh içerisinde yaşasa da Allahü Teala'nın bütün ibadetleriyle amel etse ve bütün yasaklarından sakınsa ve ömrünün en rezil çağı olan ihtiyarlık zamanına döndürülünceye kadar ya da bildiklerinden sonra hiçbir şey bilmeyeceği hale çevrilinceye kadar böylece devam etse, sizin birinizin işte şu gecesine ulaşamaz. Bedir'e katılan meleklerin bile Bedir'den geri kalanlara karşı elbette büyük bir üstünlüğü vardır. المنذر بن محمد رضي الله تعالى عنه، مهجع بن صالح مولى عمر بن الخطاب الشهيد رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا نضر بن الحارث رضي الله تعالى عنه، النعمان بن الأعرج رضي الله تعالى عنه، النعمان بن أبي خزمة رضي الله تعالى عنه، النعمان بن سنان رضي الله تعالى عنه، النعمان بن عبد عمرو رضي الله تعالى عنه، النعمان بن عصر رضي الله تعالى عنه، النعمان بن عمرو رضي الله تعالى عنه، النعمان بن مالك رضي الله تعالى عنه، نعيمان بن عمرو رضي الله تعالى عنه، نوفل بن عبد الله رضي الله تعالى عنه،
اللهم وأسألك بساداتنا واقد بن عبد الله رضي الله تعالى عنه، ودقة بن إياس رضي الله تعالى عنه، وديعة بن عمرو رضي الله تعالى عنه، وهب بن أبي سرح رضي الله تعالى عنه، وهب بن سعد رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا هانئ بن نيار رضي الله تعالى عنه، هبيل بن وبرة رضي الله تعالى عنه، هلال بن المعلى رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا يزيد بن الأخنس رضي الله تعالى عنه، يزيد بن رقيش رضي الله تعالى عنه، يزيد بن حرام رضي الله تعالى عنه، يزيد بن الحارث الشهيد رضي الله تعالى عنه، يزيد بن السكن رضي الله تعالى عنه، يزيد بن المنذر رضي الله تعالى عنه، اللهم وأسألك بساداتنا أبي الأعور رضي الله تعالى عنه، أبي أيوب رضي الله تعالى عنه، أبي حبة رضي الله تعالى عنه، أبي حبيب بن زيد رضي الله تعالى عنه. Bedir ehlinin sahabe-i kiramın en faziletlileri oluşu. Muaz İbni Rifa radıyallahu teala an, Bedir ehlinden olan babası Rifa İbni Rafi radıyallahu teala anh'ın şöyle anlattığını nakletmiştir. Bir kere Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme gelerek sizin içinizde bulunan Bedir ehlini nasıl kabul ediyorsunuz diye sorunca Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Müslümanların en üstünlerinden buyurdu ya da buna benzer bir söz söyledi. O zaman Cibril aleyhisselam biz de Bedir'e katılan melekleri böylece en üstünlerimizden kabul ediyoruz dedi. أبي حذيفة بن عتبة رضي الله تعالى عنه، أبي حسن الأنصاري رضي الله تعالى عنه، أبي حنة بن مالك رضي الله تعالى عنه، أبي خزيمة رضي الله تعالى عنه، أبي خلاد رضي الله تعالى عنه، أبي داود رضي الله تعالى عنه، أبي دجانة رضي الله تعالى عنه، أبي سلمة رضي الله تعالى عنه، أبي حذيفة رضي الله تعالى عنه، أبي داود رضي الله تعالى عنه، أبي دجانة رضي الله تعالى عنه، أبي سلمة رضي الله تعالى عنه، أبي دجانة رضي الله تعالى عنه، أبي داود رضي الله تعالى عنه، أبي سلمة رضي الله تعالى عنه، أبي دجانة رضي الله تعالى عنه، أبي دجانة رضي الله تعالى عنه، أبي سلمة رضي الله تعالى عنه، أبي دجانة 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 رضي الله تعالى عنه، أبي دجانة
أبي سبرة رضي الله تعالى عنه
أبي سلمة رضي الله تعالى عنه، أبي سليط رضي الله تعالى عنه، أبي سنان رضي الله تعالى عنه، أبي شيخ رضي الله تعالى عنه، أبي صرمة رضي الله تعالى عنه، أبي ضياح رضي الله تعالى عنه، أبي طلحة رضي الله تعالى عنه، أبي عقيل رضي الله تعالى عنه، أبي قتادة رضي الله تعالى عنه، أبي قيس بن المعلى رضي الله تعالى عنه، أبي كبشة رضي الله تعالى عنه، أبي لبابة رضي الله تعالى عنه، أبي مخشي رضي الله تعالى عنه، أبي مرتد رضي الله تعالى عنه، أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه، أبي مليل رضي الله تعالى عنه، أبي الهيثم رضي الله تعالى عنه، أبي اليسر رضي الله تعالى عنه، أبي خارجة رضي الله تعالى عنه، معن بن عدي رضي الله تعالى عنه. Bedir zevat-ı kiramın ismi şeriflerini okuduktan sonra tevessülde bulunarak şöyle bir dua yapılabilir. Ey Allah! Ben isimleri geçen Bedir ehli hürmetine senden niyaz ediyorum ki beni taarruz edilemeyen koruman, ulaşılamayan himayen, yırtılamayan perden, korumalı olan ulu kalen ve zayi olmayan korunmuş emanetlerinin içerisine sokasın. Amin.